هذا المكان إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النيران. أخي الغالي، ربما تعيش في بيتك في قصور وتلك الدور العظيمة الفاخرة، ومع ذلك تشعر بضيق وتشعر بهم وتشعر بأمور تجعل حياتك كلها نكد. ولكن في هذا المكان يا الله، ما هذا المكان؟ هذه الحفرة أنيسك عملك، إما الصالح وإما غير ذلك. في هذا المكان الدود يأتيك فيأكل جسدك. ذلك الجسد ربما كان جميلا، ولكن هيهات هيهات، إما نعيم وإما جحيم. فاعمل لنفسك، اعمل لنفسك في هذا المكان الذي والله لن تستطيع عليه إلا إذا كنت صاحب خوف من الله وعمل صالح قدمته لهذه الحفرة. سبحان الله، ربما لا تستطيع أن تنام في أفخر الأماكن، فكيف بهذا المكان الذي أسأل الله لي ولك حسن الختام. تب إلى الله، ارجع اندم قبل أن يأتي يوم لا ينفع فيه. هل تستطيع أن تعيش في بيت ضيق؟ والله ما تستطيع. فكيف بهذه الحفرة؟ أنصح نفسي وإياك بالرجوع إلى الله، بالندم، بالتوبة والاستغفار. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. أسأل الله أن يغفر لي ولكم إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.